Hola amigos, bienvenidos, me llamo عبد الرحمن. والنهاردة إن شاء الله تاني فيديو في سلسلة فيديوهات تعلم اللغة الأسبانية اللي هتستمر إن شاء الله، وهيكون في سلسلة فيديوهات تعلم اللغة الفرنسية وتعلم اللغة الألمانية. عايزك تركز معايا النهاردة عشان موضوع فيديو النهاردة هو إجابة لأهم سؤال أنت بتقابله في بداية تعلم اللغة الأسبانية. فكالعادة عايزك تجهز كوباية القهوة بتاعتك الجميلة وورقة وقلم عشان تستفيد من الفيديو ده، ويلا بينا نبدأ الفيديو بتاعنا. طبعا زي ما انت عارف فعل سر وستار هو نفس المعنى، بس الاختلاف بيكون في ايه؟ ده اللي هنعرفه النهارده ان شاء الله. تعالى كده نبدأ اول حاجة بتصريف الفعلين. فعل سر: yo soy, tú eres, él, ella es, nosotros somos, vosotros sois, ellos, ellas son. فعل ستار: yo estoy, tú estás, él, ella está, nosotros estamos, vosotros estáis, ellos ellas están. السؤال بقى المهم بعد كده، امتى بستخدم سر وامتى بستخدم ستار؟ اول حاجة فعل سر، وده بيستخدم للصفات الضرورية او الدائمة. تاني حاجة فعل ستار، ده بيستخدم للصفات المتغيرة. حلو قوي الكلام ده لحد كده. تعالى بقى اديك استخدامات تانية برضو للفعلين غير الصفات. فعل سر بقدر استخدمه في الايام والساعات والديانة والسياسة والوظيفة. لكن فعل ستار بقدر استخدمه للتعبير عن المشاعر او الاحساس، وبرضه عن المواقع الجغرافية. خلصنا شرح خلاص، تعالى بقى ندي امثلة عشان المعنى يوضح اكتر. لما اجي اقول لك ندى اس فليس، ودي معناها ان ندى على طول بتبقى سعيدة، عمرها ما كانت حاجة غير انها تبقى سعيدة. لكن لما اجي اقول لك ندى استا فليس، ودي معناها ان ندى سعيدة في اللحظة اللي احنا فيها دلوقتي، يعني ممكن بعد ثواني ندى تكون حزينة. تعالى ناخد مثال تاني. لما اقول لك ايه استا muy hermosa esta noche، ودي معناها ان هي جميلة النهاردة بس. لكن لو قلنا ايه اس hermosa، معناها ان هي جميلة على طول، يعني الجمال ده جزء منها. تعالى كده شوف المثال ده: yo estoy en Egipto، ودي معناها ان انا في مصر لوقت محدد وراجع تاني، ايا كان بقى الوقت ده، يوم، اسبوع، شهر، شهرين، 3، وراجع تاني. لكن مش بتدي معنى البلد اللي انت نشأت فيها. لكن لو جيت قلت يو سوي دي اخيبتو، دي معناها ان انا من مصر ونشأت في مصر. اخر جزء هو جزء التمارين، وتعالى بقى كده اقول لك على امثلة وانت اختار الفعل المناسب للجملة سواء كان سر او استار. اول مثال: يو مسافة تريست. هتختار بقى استوي ولا سوي؟ فكر كده مع نفسك. لو انت اجابتك استوي فدي اجابة صح، وده ليه؟ لان تريست قلنا عليها صفة اللي بتدل على المشاعر او الاحاسيس. تاني مثال: خوان مسافة ألتو. الخيارات اللي عندك اس أو استا، فكر كده. لو انت اخترت اس فهي إجابة صحيحة، وده ليه؟ لأن ألتو صفة دائمة. تالت مثال: ماريا مسافة دي إسبانيا. الخيارات اللي عندك اس أو استا، فكر كده. لو انت اخترت اس فهي إجابة صحيحة، بس أنا عايز أقول لك حاجة: لو أنا شلت دي وحطيت ان، انت ممكن تختار استا، لان المعنى هيختلف. دي معناها ان انا البلد اللي نشأت فيها، ان انا بزور البلد دي وراجع تاني. المثال اللي بعده: كي اورا مسافة. الخيارات اللي عندك اس او استا، فكر كده. لو انت اخترت اس فهي اجابة صحيحة، وده ليه؟ لان قلنا ان الساعات بتيجي مع فعل سر. المثال اللي بعده: رنا مسافة مسلمانة. الخيارات اللي عندك اس او استا، فكر كده. لو انت اخترت اس فهي اجابة صحيحة، وده ليه؟ لان مسلمانة بتتكلم عن الديانة، والديانة طبعا بتيجي مع سر. اخر مثال هو احمد مسافة ميديكو. الخيارات اللي عندك اس او استا، فكر كده.
لو انت اخترت اس فهي اجابة صحيحة، وده ليه؟ لان ميديكو هي وظيفة، والوظيفة بتيجي مع فعل سر. بس كده، شكرا لاي حد كمل الفيديو للاخر، واتمنى اكون استفدتوا من الفيديو. ما تنساش بقى تعمل لايك وسبسكرايب، وان شاء الله استنى الفيديوهات اللي جايه، واشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله.